لملتقى نزوة. قصائد شعرية تناغمت أبياتها مع اختيار نزوة عاصمة للثقافة الإسلامية، وهي سلسلة من المحطات الشعرية في حب نزوة وسرد معالمها التاريخية. سائر الروضة هل يضوع شذاه إن يك الشعر قد تجنى وتابا. شعراء عرب وعمانيون نظموا الشعر بقصائد جديدة على ساحة الشعر اختزل فيها تاريخ نزوة وحضارتها على مر العصور. يا عمان الطيب يا عنتلتي قامة الورد وفيض من رواء، حلوة أنت كليل مقمر نوره الرحب أنيس الغرباء. ولم تقتصر قصائد الشعراء على نزوة وحدها حسب عنوان الملتقى، بل إنهم جابوا عباب بحر الشعر فنظموا قصائد وطنية تتزامن مع احتفالات السلطنة بالعيد الوطني 45. تعيش في المدى عمان، تعيش في المدى عمان. قصائد شعرية إذن تنوعت في العناوين لكنها اتحدت في المضامين تحت شعار نزوة لأجلك نشدو. إبراهيم بن سالم الهادي من النادي الثقافي بمحافظة مسقط.